مساء الخير عليكم، صحة رمضانكم. اليوم درت لكم un dessert بشكلين مختلفين. La différence بيناتهم، درت لكم في ال dessert الاول تبقى زيادة تاع الشوكولا وبتزيين بسيط. ان شاء الله الوصفة تعجبكم. هذا ال dessert الاول اللي فيه تبقى تاع الشوكولا من الفوق، ان شاء الله تسيوهم. وهذا الشكل الثاني تاع الوصفة، تزيينها بسيط، ان شاء الله تسيوها في هذا رمضان. ما تنساوش تابونيو ma chaîne وديروا لي un j'aime. بالنسبة للمقادير، أنا راح نحتاجو كاس سكر، سعة الكاس 220 مليلتر، 3 حبات بيض، كاس غير ربع حليب، نص كاس زيت، مغرفة صغيرة و la vanille، ونخلط المزيج تاعنا. نزيدو كاس ونص فرينة، سعة الكاس كيما قلت لكم 220 مليلتر كيما تاع ام وليد، 2 ملاعق كبار كاكاو، وخميرة كيميائية 10 غرام. نكملو نخلطو. انا قسمت la base ديالي في les deux moules باش ندير les deux desserts، ونحطهم يطيبوا على 170 درجه لمدة 25 دقيقة، وكل وحده وال four ديالها. بالنسبة للطبقة الثانية، رانا راح نحتاجو نص كاس سكر، 3 ملاعق كبار فرينه، 3 ملاعق كبار نشا، ملعقة كبيرة كاكاو. خلطهم. 3 اكواب حليب، ونقلب على بارد. نحطوها après فوق نار متوسطه حتى يغلي ويعقد bien sûr. من بعد الغليان تاعو نديرو مغرفه كبيرة زبدة مع la vanille، ونخلط ونفرغها سخونة على الطبقة الاولى نكونوا شربناها. انا هنا شربتها بالحليب. نحط هنايا الطبقة الثانية، نسيي نسقمها حتى تولي lisse. بالنسبة للطبقة الثالثة، نسحقو ربع كاس تاع الماء، نزيدو معاه 2 ملاعق كبار ونص تاع كاكاو، 2 حتى 2 ونص. نخلطهم مليح بهذا الشكل. من جهة اخرى حكمو كاس ما بارد، ونزيدو كاس واحد اخر تاع la poudre de chantilly، ونبداو نضربو حتى تلحق لهذا القوام. نخلطو المزيج تاعنا تاع الكاكاو والماء مع la chantilly تاعنا، ونزيدو نضربوها. حتى نتحصلوا على هذا القوام. نحطوا هاد la crème فوق الطبقة الثانية، تكون بردت مليح واحد ساعتين هكذاك، ونسقموها مليح من الفوق. نديروها في les deux desserts. هنايا راني في ال dessert الثاني، نيطاليها مليح la crème. في هذا ال dessert هذه هي تبقى الاخرانية، ونزينها مور ما تبرد غير ب la fourchette بهذه الطريقة، تجي شابه. من بعد نحكم شوية كاكاو في صفايه وندردرو هكاك من الفوق، ندردرو مليح، ونزيد نزين بهاد الحبيبات dorés اللي نستعملوهم في الحلوى بهذا الشكل، نخليه يبرد. ونروحو للطبقة الرابعة تاع التحلية الاولى. نديرو مغرفه ونص نشا، مغرفه كبيرة ونص تاع كاكاو، مغرفه ونص سكر، كاس ماء، نخلط مليح ونحطهم فوق النار، نكمل نخلط حتى تبدا تعقد. نزيد معاها مغرفه كبيرة تاع زبدة مع ربع كوب تاع شوكولا. ونكمل نخلط مليح. هاوليك القوام تاعها جات تشهي. من بعد ما بردت الطبقة الثالثة نديرو الطبقة الرابعة من الفوق. نيطالي مليح الشوكولا تاعنا. والتزيين انا كان عندي ال pistache، زينتها بال pistache، وكل واحد يزينها كيما حب. نزيد لها شوية دوك الحبيبات dorés. من بعد نحط ال dessert تاعنا في فريجيدير، نخليه يبرد 4 ساعات. هاوليك شكله النهائي جاي شهي، والبنه ما نحكي لكمش. ان شاء الله تسيوه ويعجبكم. pratiquement بنفس المقادير درنا deux desserts، donc يجينا زاكي. présentable وبنين. وهذا ال dessert الثاني جاي شهي تانيك ما شاء الله، ما درتلوش طبقه الرابعة، وتزيينه بسيط، البنه ما نحكي لكمش. ما تنسونيش un like، abonnez-vous à ma chaîne. À la prochaine ان شاء الله، مع السلامة.